بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك سبحان الله. فإن مع العسر يسرا. فإن مع العسر يسرا. إن مع العسر يسرا. ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا. إن مع العسر يسرا. فإذا وإلى ربك فارغب.
الله أكبر ولله الحمد. بسم الله لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف Wow.